معلومات عن أنواع الشيهم الأفريقي. كونها قطاع الشيهم الفصيلة تستعكنها بوارد في أفريقيا، وتتميز بأشواك حادة تغطي جسمها لحمايتها من الحيوانات المفترسة. هناك عدة أنواع من الشيهم الأفريقي المتوج. والشيهم المتوج الأفريقي يمتلك أشواكا طويلة وحادة يمكنه رفعها للدفاع النفسي. ينتشر في شمال وغرب أفريقيا وبعض مناطق أوروبا مثل إيطاليا. ينشط ليلا ويتغذى على نباتات الجذور والثمار. شيهم جنوب أفريقيا ينشط أكثر طول